قلت انت الاخر. الاخر لقيت روحك رجل مطافئ. انت اللي قلت انت، parce que على بالك هما كاينه حاجة هضرت انا بعد la défaite تاع الصيف، قلت حاجة واحدة، c'est vrai، قلت j'assume tout à fait la. قلت les joueurs ils ont pas respecté، لا؟ ما قلتش هكا، قلت je suis responsable sur le résultat mais je ne suis pas responsable sur le rendement des joueurs. هذا le mot اللي قلته. Ça veut tout dire. فهمت خويا؟ non، دوك نولي يعني maintenant انا مع الصيف رابح 2-1. في temps mort خسرت. في 2 minutes خسرت 3-2. مع الصيف، صح. في 2 minutes. وفي تيزي وزو. في تيزي وزو خسرت 3-2. Tu donnes un conseil à un joueur de rester في ال poste تاعو ما يرقعش. Tu donnes un conseil à un joueur de faire ceci ou cela ما يديرش. باقي 2 minutes. يقولوا بلي قلت لهم ما دريبليليش انا في la surface، يدريبلي. تقول له côté gauche لعب على واسمو، يلعب لك هكذا على طيره. Non, c'est des conseils اللي نخدموا عليهم. Surtout pour gérer 2 minutes. 2 minutes. 2 minutes. L'équipe a besoin de ce résultat parce que المشاكل اللي صارت هذه كاع مشاكل تاع la défaite مع الصيف. وكان ربحنا الصيف ما نهضروش. Parce que راني جيت ربحنا l'équipe تاع السنغال 3-0. مشينا الطوغو ربحنا. صح. جينا تكاليفينا les poules. هكذا. C'est vrai. ربحنا شنو من العيد. هل صحيح بان بعض اللاعبين حاولوا الاعتداء عليك، وصلت اليد؟ Jamais. اه non. والله الحرام الكلام هذا. قالوا على بلي- بالك اسمع، كاينه حاجة، ça tout ça c'est de la méchanceté gratuite. خرجوا هضره Parce que كثير. Les gens، خلينا كل واحد يدافع على اصحابه، كل واحد يدافع على اصحابه، هذه c'est tout à fait normal. اللي يحب ال président يدافع على ال président واللي يحب شو Parce que المشكل وين راه؟ C'est la presse. كي نهضروا في les pages تاع الفيسبوك، واحد يدافع على ال président، واحد واحد ضده. C'est normal, ils doivent inventer quoi, n'importe quoi باش يهضروا هادشي. Mais le courant ne passait pas avec quelques joueurs. والله ما عندي مشكل مع حتى joueur. C'est bien. اقسم لك بالله ما عندي مشكل. شوف شكون اللي قبيح à certain moment، زعما يقولوا حراق. حراك. روح سقسيه. حراق جا خطره retard، شو مليح، ها جا خطره retard في la réunion نهار اللي جا وقيل نتاع موبيليس، PDG تاع الموبيليس، جا للستاد الصباح l'entraînement، اسمعني مليح، صباح l'entraînement وجا حراق retard. المشكل تاع parce que هادو les joueurs واش كاين في يدربوا في تيزي وزو. يروحوا ل Alger. ويروحوا يباتوا يعاودوا لي. جيت انا قلت له محمد، c'est pas possible. هذه ما كانش. قلت له Alger تيزي وزو، واحد يدير واحد ساعتين Circulation. باش يوصل، ساعتين باش يولي، وقتاش يدخل دارهم، وقتاش يرقد، وقتاش ينوض. ما علينا، جا retard un dirigeant قال لي الشيخ جا retard حاوزوا. هذا المسؤول قال لي جا retard حاوزوا. قلت له pas de problème. جا داخل وكي جا، parce que qu'est-ce que j'ai fait entre-temps انا كي كنت بديت la convocation نتاع les 18، كي هو ما جا retard كي نحيتو، j'étais obligé باش نعيط لواحد اخر في بلاصتو. جا واحد اخر في بلاصتو، جا حرق l'entraînement لابس tenue، دخل. قلت له ما عندي. قال لي الشيخ circulation. قلت له غالب. نحيته. نحيتك ولا ايه، نحيته normal. وجا من par la suite يدرب normal. بالنسبة ل le cas تاع كيسموه زردوم. خليني le cas تاع زردوم و le cas تاع وطاره يا بكل. شوف كاين بزاف مشاكل، ما نحبش نهضر في الفريق. لا ما نهضروش، يعني نهضروا. التسيير يرحم بتفاهموا. Un joueur يحفظ، تجي يقول لك نروح l'Afrique، قول له انا ما تروحش كي تلعب على الطيحه. محمد وين تروح؟ تروح نحتاجك باش تلعب، ما تروحش. ابا يدي كابتو ويروح. يروح l'Afrique. يروح يضرب 15 يوم ويجي، وكي حاوزته انا يقول لي لا ردوا. قالوا لك ردوا. ايه. من بعد ما قدرش تجيري ال groupe. ما تقدرش تجيري ال groupe، ما تقدرش. Donc انا parce que كاين الناس اللي عاشوا معايا وعارفين وقراب l'équipe وعارفين، هذا هو ال plus important. Donc الا حبيت donc انا يعني جيت نخدم معاك، c'est vrai قلت c'est un problème purement mental، parce que باين كاع كي تخسر ça veut dire mentalement ماكش 2 minutes يماركيو. كي تخسر normal mentalement ماكش مليح، ولا انا غلط؟ صح. C'est vrai que le côté تاني financier existe. كاين مقسومة ال groupe. كاين علاش مقسومة؟ كاين des joueurs اللي جدد خلصوا. خلصوا. ما خلصوش، وهذوك اللي خلصوا قالوا لاصحابهم ما خلصناش ما ديناش، من بعد صحابهم سمعوا. سمعوا باللي خلصوا، طردقت. تقسمت l'équipe. ما هذه la vérité. Mais quand même ça fait plaisir que l'équipe عاودت ولات JSK. ماشي ça fait plaisir. والله العظيم باش نقول لك une chose qui est très importante. Ce qui est malheureux, c'est un grand club. انا كي رحت فرحان واحد حب ولا نكره. انا كي ندرب JSK هذا palmarès ليا انا. C'est un grand club. ليا انا. فهمت، ولو مشيت في ظروف صعيبه، كنت ماشي في الظروف خير من هالظروف، mais باش تمنى لهم غير كيما non، مستحيل، parce que y a des jeunes، هي problème purement d'organisation. Parce que علاه؟ C'est simple، نتفاهموا مليح. انت كي تجيب les joueurs وبعد تجيب entraîneur، حبيت تخلينا نجيب المدرب، خليه يجيب les joueurs وبعد تحاسب عليهم. صح، ماشي العكس. دوك تجيب كاع les joueurs، بعد تجيب l'entraîneur، تحطوا 25. انا واش كاين محمد؟ تلقى ثلاثة في poste واحد، جبتهم واحد، اثنين، ثلاثة في poste واحد. كيف même l'entraînement كيفاش تخدم؟ انا ما نخدمش، نخدم ب 20، ما نخدمش ب 27. صح. انت وقيلا à un moment donné كنت 34. هبطتهم كاع مع U21. ما نخدمش انا ب 28، ندير social نبريكوليو، c'est pas sérieux. انا نخدم ب 20. علاش 20؟ تخدم un exercice، تستفاد، تكوريجي، تستفاد. 28 واحد c'est pas normal. بعد تجي تحتاج 20 في الخدمه، وهذوك 8 نقول لهم روحوا تجريو، ولا في كلام اخر. علي.